السلام عليكم. المهم في هذا الفيديو هذا غادي نخدموا لاكتيفيتي 1 في لاباج 65 بالنسبه للالغوريثم، وغادي نخدموا اون ميم طون الانترفاس ديال لاجو بوكس. دونك في لا سيونس ديرنيير خدمنا لا باج 62، خدمنا لا باج يعني الكونتين ديال جيكسبلور. دونك بدينا عطيتكم يعني دي زيدي انيسيال بور الالغوريثم، درنا واحد التمهيد باش كيفاش نخدموا بالالغوريثم، ودرنا خدمنا واحد المثال اللي هو ديال المعادله من الدرجه الاولى. دونك بهذا البروغرام هذا اللي هو الجو بوكس غتلقاوه عندكم في السي دي اللي عندكم في الكتاب، ولا تيشارجيوه، يعني اللي عنده بي سي يقدر يخدم به. دونك هذا اللوجيسيال هذا كنخدموا به يعني بواحد البروغرام باش كيعطينا واحد الريزولطا. دونك الريزولطا اللي بغيناها انا حنايا، دونك بحال هكا، يعني اول حاجه كيطلب مني يعني اللوجيسيال اوتوماتيكمون دوني لا فالور دو ا. باغ اكزومبل غنعطيه 2، غندير اونطري دوني لا فالور دو بي باغ اكزومبل 1. دونك اوتوماتيكمون الريزولطا شنو هي؟ مثلا فاش كتكون عندي ا اكس بلس بي، ا هي 2 و بي هي 1، يعني 2 اكس بلس 1. دونك اوتوماتيكمون الريزولطا هي موان 1 سور 2. فاش غندير انا اونطري لا سوليسيون اي 5,000. هذا لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون هادي. دونك غادي نمشيو انصومبل ايتاب باغ ايتاب كيفاش غادي نصاوبو بحال هاد ليكزامبل. Donc, l'activité 1, on va exploiter l'outil informatique pour résoudre une équation de premier degré ax plus b égale à 0. Donc, premièrement, أول حاجة خصنا نديرو هي analyse le problème، يعني نفهمو بعدا شنو هو الإشكالية اللي عندنا والبروبليم اللي حنا في صدد باش نصاوبوه. Donc, deuxièmement, trouver une solution. Donc, automatiquement, la solution ديال هاد المعادلة هي x égale moins b sur a، يعني حنا عارفين شنو هي الحل ديال هاد المعادله. دونك ثالثا فورمي سات سوليسيون اون اكسيون إيليمونتير. فاش كنقولوا اكسيون إيليمونتير يعني في محاور، يعني في مراحل باش نصاوبوا هاد العمليه ولا هاد المعادله. شنو هما لي زيتاب اللي غادي نتبعوا لهم؟ يعني اول حاجه اونطري لا فالور دو ا، يعني اول حاجه خصنا نعطيو القيمه ديال ا. سويت اونطري لا فالور دو بي، لا فالور دو بي يعني نعطيو، حيت هادو هما لي دو فاريابل اللي عندي، يعني ا و بي هادو متغيرات، اما اكس كيبقى على حساب ا و بي. دونك ايفيكتيي لوبيراسيون اكس موان بي سور ا، يعني كنطبقوا هاد العمليه هادي اي فينالمون افيشي لو ريزولتا دو اكس، يعني كندخلوا ا كندخلوا بي كنحسبوا هاد العمليه ديال موان بي سور ا اي فينالمون كنعطيو ريزولتا اكس. يعني فهمنا حنا دابا حطينا هادو في البغويون يعني لي زاكسيون. اخر حاجه ريديجي ان الغوريثم، يعني كنخدموا هاد الالغوريثم كنكتبوها اي كنتيستيوها في اللوجيسيال الجو بوكس. داكوغ. دونك هاد لي زيتاب هادو مانيولمون غادي نخدموهم حنا دابا براتيكمون. دونك غادي ندخلوا اللوجيسيال كما كتشوفوه. شنو عندنا هنايا؟ نوفو، اوفرير، سوفي، تيستي، يعني كاين بزاف ديال لي بوطون اللي غادي نكتشفوهم مع بعض ان شاء الله. دونك اول حاجه فاش غنفتحوا دابا اللوجيسيال، دونك شحال لي فاريابل اللي عندنا دو فاريابل. الفاريابل الاول هو ا، والفاريابل الثاني هو بي، اي الفاريابل الثالث اكس، يعني عندنا ثلاثه ديال لي فاريابل. دونك خصني نديكلاريهم. فاش كنقولوا ديكلاريهم يعني خصني نعرفهم، يعني ها هي كتجيو لتحت هنا ديكلاري نوفيل فاريابل. دونك هنا شنو كيقول لنا؟ نوم دو فاريابل سميناه ا. لو تيب دو فاريابل يعني واش نومبر، واش شين، واش ليست. شين يعني تكست، ليست يعني فيه بزاف ديال لي فاريابل، اي نومبر. دابا في هذه الحاله عندنا ا نومبر. اوكي كتشوفوا هنا ا يعني راه ولات ديكلارات. كنزيدوا الفاريابل الثاني ديكلاري نوفيل فاريابل اللي هو بي، اونكور نومبر ديكلاري نوفيل فاريابل اللي هو اكس نومبر. داكوغ. دابا سي بون، يعني ديكلارينا 3 فاريابل. يعني تبع معايا في الكتاب باش انك تعرف هاد لي زيتاب اللي كنديرهم. تبع في لاباج 66 وغتفهم. دونك ابري شنو غادي نديرو؟ دابا ديكلارينا لي فاريابل. دونك دابا غادي نخدمو بلي انستركسيون، يعني شنو هما الاوامر ولا لي زاكسيون اللي غادي يديرو. يعني اول حاجه اشنو؟ يعني ليغ لي فاريابل.
يعني هنا دابا خصني ندخل، خصني تقرا هاد ا وتقرا بي، يعني خصني يقراهم. يعني شنو غادي نديرو هنايا؟ نوفيل لين، يعني كندخلو باللين الاول. اول حاجه شنو غادي يدير؟ خصو يقرا لينا ا، يعني يعرف شنو فيها. دونك غادي نشوفو هنا كاين نوفيل فاريابل، اجوتي فاريابل، فال افيشي، كاين بزاف ديال لي زاكسيون. يعني هنا ليغ فاريابل، يعني تقرا لنا داك الفاريابل. اش من فاريابل بغينا؟ يعني كتلقاو هنايا ليست ديال الفاريابل اللي ديكلاريناهم. هنا نخليو ا، اوكي، يعني ها هي ليغ ا، سي بون. عاوتاني نوفيل لين اخر، غندخلو الفاريابل الثاني اللي هو بي، يتقرا، سي بون. دونك دابا قرينا ا، قرينا بي، ما غاديش نديرو ليغ اكس، حيت اكس مازال ما حسبناهاش. حيت اكس شنو اكس عندنا؟ اكس هي هاد موان بي سور 4، يعني خصنا نحسبوا هاد العمليه. عندنا واحد لوبيراسيون اللي خصها تحسب. يعني شنو غنديرو؟ ما غنديروش غنديرو نوفيل لين، مي ما غاديش نديرو ليغ فاريابل، غنديرو افيكتي فالور ا فاريابل، يعني خصنا نحسبوا واحد القيمه انطلاقا من فاريابل اللي هو اكس. يعني هنا لا فاريابل اللي غنحسبوا شنو هو؟ ماشي ا، اكس. هنا شنو غادي نديرو؟ بروند لا فالور، يعني كنقول له اكس خصو ياخذ ليا لا فالور اللي هو موان بي سور ا. يعني درنا واحد لافيكتاسيون، حيت الا جينا تبعنا في لي زيتاب effectuer l'opération x égale moins b sur a. يعني خصنا نهزو لا فالور دو a و لا فالور دو b وكنديرو لهم واحد لوبيراسيون اللي هي moins b sur a. كندير اوكي، كتجيو هنا x prendre la valeur moins b sur a. يعني دابا وصلنا ليطاب ديال، دابا خصنا نديرو ليطاب ديال لافيشاج. يعني دابا لا كاتريام ايطاب افيشي لو ريزولتا دو اكس. يعني احنا حسبناها، اش غنديرو من بعد؟ يعني خصنا لافيشاج اون ميم طون نوفيل لين، يعني باش ندوزو لين فينا هو دابا لافيشاج. دابا ها ديكلاري اجوتي افيكتي اجوتي افيشي فاريابل، هاي يعني تبع غير هنا غادي تفهم. اجوتي اش غنأجوتيو؟ واحد الكوموند ديال لافيشاج فاريابل. ما غنديروش ما نافيشوش ميساج، حيت حنا بغينا افيشي فاريابل. هاد الفاريابل شنو بغينا نافيشيو حنايا؟ اكس اللي حسبنا، سي بون. ونجي هنا اوكي، يعني هي افيشي اكس. دابا هنا سالينا اول حاجه ديكلارينا لي فاريابل عندي على حساب التمرين. دابا على حساب يعني السيتياسيون في هذا التمرين. دابا عندنا حنا معادله من الدرجه الاولى، يعني عندنا شحال من فاريابل؟ عندنا اكس وعندنا ا و بي. من بعد الديبي دو الالغوريثم كما كتشوفوا السانتاكس ديال الالغوريثم هو هذا، يعني فاريابل كنحطوا لي ديكلاراسيون كنديروا الديبي حتى كنساليو فان، صافي. يعني قرينا ا قرينا بي، من بعد كنهزوا هاد ناقص بي على ا كنحطوها كنستوكيوها في اكس، ومن بعد كنافيشيو اكس، سي بون. دابا سالينا ياك، اشنو غنديروا؟ غادي نجيو هنا تيستي الالغوريثم، يعني نشوفوا هاد الالغوريثم واش خدامه ولا ما خداماش. حيت تبع معايا دابا هادشي كامل، هادشي دابا كامل اللي درنا راه داخل غير في هادشي كامل، دابا داخل غير في هاد لي زاكسيون اليمونتير، يعني دابا 4 لي زاكسيون. دابا غندوزو ل 4 ريديجي ان الالغوريثم درناها حنا كتبناها، اي سانكيامون تيست الالغوريثم سور الغوبوكس. يعني دابا حنا بدنا نديرو تيست، يعني تيستي الالغوريثم، كنكليكيو عليها كيطلع لنا واحد لا فونيتر. دونك ديك لا فونيتر شنو كيكون فيها؟ كيطلع لنا الالغوريثم اللي كتجي هنايا وكنديرو لونسي الالغوريثم. تيستي الالغوريثم، سي بون. كنتسناو حتى كطلع لنا الكود ديال الالغوريثم اللي هو هذا ا نومبر بي نومبر اكس نومبر ليغ ا ليغ بي اكس بروند لا فالور. اشنو كنديرو؟ لونسي الالغوريثم، يعني لونسيوها كما كتشوف هنا. اشنو كيعطينا؟ اونطري ا، يعني دابا ليغ ا. دابا وصلنا هنا اونطري ا، غنعطيوه جوج، كندير اونطري بي، كيطلب مني ندخل بي، ندير مثلا ا. اشنو غيكون الريزولطا من بعد؟ افيشي اكس هي
ناقص 0.5، حيت الا جينا حسبنا جوج، يعني الا حسبنا هاد ناقص واحد على جوج هي ناقص 0.5. نديرو مثال اخر لونسي، مثلا نديرو 7 5، يعني نخدمو مثلا المعادله ديال معادله مثلا ديال 7 اكس زائد 5 إيكال 0. يعني هذه المعادله هذه الا نحسبوها، دونك الا جينا نحسبوها مانيولمون شنو هي؟ يعني هي اكس، اش كنديرو بعدا 7 اكس ايكال شحال موان 5 موان 5، يعني اوتوماتيكمون اكس ايكال موان 5 سور 7. يعني حل المعادله من الدرجه الاولى هو ناقص 5 على 7. غادي نجيو نتاكدوا، عطيت هي 7 هي 5 ناقص 0.71. باش نتاكدوا واش نيت فريمون هذيك ناقص 0.71 كنديروها، يعني ناقص 5 على 7 كتساوي ناقص 0.71 اللي هي هذه اللي عطاتنا في البروغرام ناقص 0.71. دونك هنا كي تكون سالا غنساليو الفيديو. درنا واحد ميم طون كنشوفوا الانترفاس كيفاش كنخدموا الالغوريثم، وخدمنا لاكتيفيتي 1. يعني حاولوا انكم تتبعوا في الليفر ديالكم ايطاب باغ ايطاب. هذا غير اول تمرين، راه ساهل، يعني خصك تفهم غير السيتياسيون ودير يعني داك الحل ديالها على شكل لي زاكسيون اليمونتير. يعني عرف شنو غتدخل، عرف شحال لي نومبر ديال لي فاريابل اللي عندك، اي تحدد الحل وغادي تمشي بخير ان شاء الله. يلا تحياتي.